حمص، 25/2/2012. هاي عمليات الجيش الحر الأبطال بعد أن قاموا بتفجير بردئمتين لعصابات الأسد. هذا ما تبقى منهم. شباب، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. 29/2/2012. هذا الشاب. خلي واحد عندك.